الذهاب ولا الأياب لين الحجيج أدوا مناسكهم وهم مستانسين. دعم قضاة الشرع وأوصاهم بما جاء في الكتاب، وطبع كتاب الله وقام يوزعه للمسلمين، وسلح بلاده بالجنود وبالسلاح اللي تهاب من هالعدا، وانحانت الحاجة يرد المعتدين، واهتم بالتعليم والصحة وبعلاج المصاب، وبنى جدار التنمية، وأوصى بدعم العاطلين، واغتال فقر الشعب بيده ودفنه تحت التراب، واجتث خوف الشعب لين الشعب صاروا آمنين من غيره اللي حط هيئة للفساد وللخراب، الهيئة اللي ما لها غاية يكود المفسدين، تحفظ ثروات البلد والمال يحفظ ما يساب، وتهد بيت الغش وتكبل يدين العابثين. واليوم حنا شعب واحد للوطن مثل الحجاب، ما يخترقنا غير من ياطا جثثنا ميتين، ولا أنال ملوكنا ثابت ولا فيه ارتياب، وكلامنا واحد ومعروف على طول السنين. الحكم لله ثم لآل سعود مروين الحراب، والشكر كله والثناء لله رب العالمين.